كان في راجل زمان بيقول ان المتعه في صيد السمك مش في اكله. انا بقول لك دلوقتي ان الراجل ده غلطان. المتعه لا في صيد السمك ولا في اكله. متعه في مجاورته. وانا بقى سمكه؟ لا سمكه ايه؟ انت عروسة البحر وانا حريص البحر. اه ممكن اعرف انت حبيت فيا ايه بالظبط؟ وايه اللي فيكي ما حبيتوش؟ اول مره كده وانت داخله عليا لقيت قمر داخل. لما سمعتك انك عامله برم، عامله انك عويطه، خطوبتك كانت على وشك. قلبك حلو، عيونك حلوة، وشك حلو، زي القمر يا بت. بت دي اللي هي يعني بيبي عندنا، صح؟ بيبي عندكم بالظبط. بالظبط كده يا معلمة عايدة. ذكية. قول زمان كانوا يقولوا إن البت الحلوة دايما بتبقى بمخ حمار. والله العظيم كانوا يقولوا ان ربنا ما بيديش كل حاجه، بس اهو ربنا بيدي كل حاجه. دماغك حلوه، دماغك توزن بلد، بس ما توزنش دماغ معلمين. ميرسي يا معلم. قولها التاني كده. ميرسي ولا يا معلم؟ لا يا معلم دي بيقولوها لي من وانا في اللفه. ميرسي. ميرسي. اه طب المعلم كان عنده كلمتين عايز يقولهم لك. عروسة البحر يا حبيبي، مختاري يا حبيبي.